يا ربي لا تنسانا بالمطر، كثر كثر يا رب. الأمانة تعال اسحب الماي. شنو شغلكم؟ والله خبطتوني. وقبل شوية تدعي الله حتى يمطره. انه ما يقدر يسوي لك شيء، يعني هي مستشفى مال امراض عقلية، شو يسوي لي يعني مثلا؟ شو يا على آبتي، استغفر الله العظيم على الغلطة. هاي صار بيها هواية مال تغير الجو. اي ها. انا اذا جاي من الشغل تعبان وما ابي حيل اسبح واروح اصلي، يصير اصلي قبل بشورتي؟ ميسي.